السلام عليكم، فيديو جديد. علاش علام دول المغرب العربي كاملين بهم فيهم هلال ونجمه، الا علم المغرب فيه غير نجمه ما فيهش هلال؟ هذا العلم ديال موريتانيا، هذا ديال تونس، وهذا ديال الجزائر، وهذا ديال ليبيا، وهذا الاخير ديال المغرب. الا لاحظتوا علم المغرب كاع ما فيه هلال، فيه غير نجمه. علاش؟ الجواب هو ديك الرسم اللي كيكون داخل الراية ما كيكونش غير صدفة، دائما كيكون عنده معنى، الا وهو كيرمز استقلال ديال البلاد. والمغرب ما عندوش هلال في العالم ديالو، لانه هو الدولة الوحيدة في العالم العربي اللي ما تستعمرتش من طرف الدولة العثمانية، ولان الهلال العثماني والثقافة العثمانية، لهذا تقريبا جميع الدول العربية كتجبر عنده في الراي ديالو هلال. والمغرب ما تستعمرش من طرف العثمانيين، لهذا كتجبر عنده في الراي ديالو غير نجمه، ما كتجبرش هلال. ولا لاحظتوا عندنا شي حاجة ديال العثمانية في المغرب، مثلا بعض الاكلات وبعض الحلويات وبعض الالات، هادشي كامل دخل من عند الجزائر. العثمانيين ملي كانوا استعمروا الجزائر، الجزائريين كانوا هربوا ودخلوا للمغرب، هما اللي دخلوا ديك العادات ديال العثمانيين. بالنسبة للناس اللي كيفتشوا على المصادر، كاين واحد الكتاب اسمه الجزائر.